السلام عليكم. الفيديو ده للناس الكبيرة اللي هم عمار المساجد اللي بيجوا يصلوا كده في الصف الأول وبيقعدوا على الكراسي ورا. يعني أنا طبعا أصغر من إن أنا أنصح إن الناس الكبار أو حبايبنا أبهاتنا وكده، ولكن في ظاهرة بقالها فترة كبيرة جدا ولحد دلوقتي بتحصل وبشوفها في كل المساجد اللي أنا بروح فيها. ليه أنت بتزعق للطفل وهو بيلعب في المسجد وهو بيعلي صوته، وبعد الصلاة تقول له ما تجيش هنا تاني؟ لما تحترم نفسك تبقى تيجي. انت بتعمل مصيبة كبيرة على فكرة، انت بتعمل مصيبة كبيرة. اللي هو ايه؟ انت كده بتكرهه في المسجد يا حاج. لما هو يلعب في المسجد ويهزر في المسجد ويتعود ان هو يجي المسجد واحدة واحدة، هيبدأ ان هو يعقل، وواحدة واحدة يحس بقيمة الصلاة ويحس بقيمة المسجد لما انت تفهمه وتكلمه بالراحة، حتى لو هو عنده مشكلة او عنده فرط حركة. لكن ما تقولش انزل العب في الشارع روح بيتك. لا، بعد كده لما انت تكرهه في المسجد وتخليه ينزل عشان بيعمل لك ازعاج في الصلاة، على فكرة الطفل ده بعد كده هيكون هو الشاب اللي هيجي يتقدم لبنتك، هيبقى هو الشاب اللي ممكن بيشرب في يوم في الايام مخدرات وسجاير وما يكونش سوي. هو نفس الشاب اللي بعد كده اللي هتتمنى ان هو يجي يصلي. هو نفس الشاب اللي انت هتتحايل عليه ان هو يخش المسجد. هو نفس الشاب اللي انت طردته زمان وهو بيلعب وهو بيزعجك عشان تصلي كويس، بدل ما انت تنصحه بدل المرة 2 و3 و5 و10 و100 و1000. يا حاج، يا حاج خلي بالك، الطفل ده هو شاب المستقبل بعد كده. يا تحببه في الصلاة وفي المسجد يا تكرهه فيه لآخر العمر وانت اللي هتشيل ذنبه. السلام عليكم.